لو حاسس ان فيديوهاتك ناقصها حاجه فالسر اكيد في الساوند ديزاين. لو انت فيديو اديتور دول اهم 3 ساوند افكت هتودي فيديوهاتك في حته تانية. اول حاجه الرايزر، وده الصوت اللي بيعلى بالتدريج وبيبني حماس للمشاهد ويخليه مستني اللحظه اللي جايه على نار. تاني ساوند افكت معانا وهو الهيت، صوت ضربه او خبطه قويه بتدي وزن وتاثير ضخم لاي لقطه مهمه او ظهور شيء مفاجئ على الشاشه. تالت ساوند افكت معانا وهو الوش، وده صوت الحركه السريعه واكتر استخدام ليه مع الترانزيشن لما تيجي تنقل من مشهد لمشهد تاني. وعشان اسهل عليك جمعت لك كل الساوند افكتس دي واكتر في ملف مجاني انا شخصيا بستخدمهم في كل فيديوهاتي. اكتب كلمه ساوند في الكومنتات وهبعتهولك. سلام.